اشرف حكيمي يستاهل ال Ballon d'Or، الشيء اللي قال في اخر interview ليه مع Canal Plus، وبين علاش الموسم ديالو مع ال PSG كان موسم تاريخي، داو Champions League، البطولة والكاس. قالها بصراحه، الماتش اللي قلب العام كامل هي الريمونتادا مع مانشستر سيتي اللي عطاتهم ديك الثقة باش يكملوا حتى الاخر. وقال باللي لويس انريكي مدرب قريب بزاف اللعابه، كيسمع ليهم، كيعطيهم الحريه، وهاد الحرية هي اللي خلات حكيمي يعطي 100% ديالو في ال terrain. وفي الكره الذهبية حكيمي ما كانش دايرها objectif، ولكن كيحس باللي يستاهل بعد هذا الموسم يدوز. وهنا كنشوفوا الفرق بين واحد اللي تايق في راسو وواحد اللي حاس براسو. اقوى لقطة كانت ملي هضر على مو، كل الامتنان والتواضع اللي عنده ليها، وزاد اكد على ال fondation اللي دار في المغرب باش يعاون الدراري في التعليم والرياضه، يعني ما نساش الاصل، كيحاول يرجع هذا النجاح ديالو فائدة للناس. وبالنسبة لل CAN 2025 في المغرب، فالرساله واضحه، بغينا نربحوها في الدار ونفرحوا المغاربة. التحليل ديالي، كنظن باللي حكيمي اليوم ماشي غير ظهير ايمن، من عقلية بطل، انضباط، حب الوطن. هاد الخلطة هي اللي كتجيب ارقام كبيرة وكتصيب قدوة للجيل كامل. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، تلاقاو الفيديو الجاي، تشاو تشاو.